السلام عليكم، كيفكم شباب؟ كيفكم بنات؟ اليوم موضوعنا عن التحديث الجديد ل 2017، يعني النهائي من انطونا. هسه شنو هنا عندنا؟ انطونا قارب، القارب يوضح توضيح مقطع فيديو، راح يودينا يعبرنا على مقطع فيديو. من هذا القارب راح نكتشف الجانب الآخر. المهم هذا هو القارب، بعد ما منطينا التحديث لحد الآن، يعني قارب مكسور. هنا يقول لك قارب غامض، من أين أتى هذا القارب؟ اكتشف هذا. يعني التحديث بعده، يعني التحديث بعده ما جاينا. المهم هاي يعني صورة توضيحية، يعني مثل لعبة انتقام السلاطين، مثل يعني تجينا جواهر، تجينا أو شيء أو تاجر يروح بي. لما يجينا التحديث اللي نعرفه شنو هي. المهم نكتشف هذا، خلينا نشوف وين يودينا. هو مقطع فيديو كل لازم انا شايفه، فاريدكم هم تشوفونه وياي. خلي يفتح عندنا المقطع ونشوف شنو هو. هنا قاعد الساحر والبربري، لا تسألونه. I wonder how we get over there. يخطط هذا شلون يريد يعبر. طير التنين يحرق شعراته. Any ideas, Barbarian? ايه، بربري يجي عبره هي تفاجئ. هنا لم لا نستخدم ذاك القارب البسيط. هذا القارب هو شو يقول لنا؟ ما الأمر؟ اكتشف ما يخفيه الجانب الآخر من الشاطئ، تحديث يصدر قريبا. فالمهم التحديث بعدنا ما منطينا هسه، انه يعني قريبا تاني لهم ونشوف شنو يعني فايدته هذا القارب. لحد الآن ما عارفين سالفة شنو. لما يجينا التحديث ونحدث كلاش ونعرف سالفة القارب هذا شنو هي. فالمهم أودعكم بالسلامة إن شاء الله، وأتمنى أنكم حظيتم بوقت سعيد معي. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة ليصلكم كل ما هو جديد. تحياتي.